شوف شوف. عرفتي ما كنتخايلش راسي اصاحبي زعما شي نهار غادي نكون يوسف المشهور وكذا ونضرب الدولار وهذا، فهمتي؟ ما جيش معايا وما كنتخايلهاش راسي اصاحبي. والله ما اصاحبي ما جاني في شكال دابا، فهمتي؟ ما عرفتش والله يا شي اليوتيوب هذا غير راه ما عرفتش دايرين واحد الوسيلة اللي كينفرغ بعض الاحاسيس وكذا، فهمتيني؟ شكال اصاحبي والله الا فشكل، عرفت كاين شغف، فهمتي؟ كاين شغف، ولكن شي حوايج كيحكموا بلاصتك، شي حوايج كيوريوك اشنو دير وكذا، شي حوايج كيقولوك راك انت راه ماشي انت هو هذاك اللي خصك تكون في يوتيوب، فهمتي؟ في شكل غير في شكل والله. وفيرو كي دايرين بعدا بخير. رانا شي موضوع رانا فين ندوز زعما والو، زعما هبط داك الضو شوية. اش بالك زعما فين ندوي مثلا؟ ثالث مرة دابا كنشوف المايك واش شاعل ولا لا. في اخويا اللي يقول لك راه رمضان هذا وكذا خصني ندير شي موضوع رمضاني كذا، والله يا الدراري باش درت فيديو بالله. واش كتعاودو بخير بخيرين؟ واخا دابا ما عليناش صافي، دابا نكونو sérieux شوية، فهمتيني؟ مثلا ناخذ شي موضوع ديال حتى من بعد نقدر ندير شي فيديو على علاش مثلا شنو الحوايج، شي حوايج مثلا تعلمتهم في هاد الغبرة اللي غبرت فيها، فهمتي؟ شحال من حاجة في شكل، شحال من حاجة عاودت تعلمتها وكذا. شكل ورمضان مبارك بعدا. والله شو خصني شي واحد يبدا يريح معايا يعني نهضرو، حيت دابا انا بوحدي صعيب شوية، فهمتي؟ وعدنا ولا عنده ولا عودو احمد وكذا. اوكي الصاد، واخا الموضوع ديالنا الصاد هو اهمية الطب النفسي. الصاد الطب النفسي الاهمية ديالو ليك انت كشخص صاحبي، انت كشخص، انت كشخص الصاد شنو هو الاهمية ديال الطب النفسي؟ انا ما غاديش نجيب لك شي حاجة من جوجل، غادي نقول لك انا كيفاش كنشوف الطب النفسي بكل اريحية. ما غاديش نمشي نقلب ونجي نقول لك حيت déjà عارف شي حاجة. شو انا intéressé باش تسمع. المهم براسك. واخا الطب النفسي الصعب، اكثر حاجة كتعجبني في الطب النفسي هو ديك الحركة ديال ان كيقدر كيجلس يسمعك، فهمتي؟ كيسمعك كتقول واحد الحوايج اللي انت ما قادرش تقولهم في اي entourage، فهمتي؟ ما قادرش تقول، ما قادرش تقول مثلا تعبر على راسك، تقول واحد الاحاسيس تقولها باش كنحس، تقول راه كذا، راه السمنة هادي، راه السمنة هادي، حيت بغيت تقول لك راه غتلقى الناس ما مسالينش لك، وفهمتي؟ No one cares for your feelings, your pain. يعني الطب النفسي هنا فين كتبان الخدمة ديالو، حيت تعمقنا غير في ديك اللعيبة ديال انه يسمع لك راه شي حاجة، فهمتي؟ حيت نتايا كتخف عليك واحد الضغط اصاحبي واعر، عرفت كيفاش واعر؟ واحد الضغط نفسي خارق الصاد. انت كانسان الصاد طبيعي ما تقدرش تحملو، يعني باش ما نكونوش ما نكذبوش على راسنا، لن تستطيع تحمل الضغط النفسي بوحدك، ضروري خص دير واحد الوسيلة اللي غتخرجوا بها. اوكي، كاين اللي لحتو الوقت لشي طريق ما هياش كذا، وكاين اللي لحتو الطريق هي. المهم كل كيفاش كيعبر على داك الداخل ديالو، فهمتي؟ كاين اللي كيعبر عن طريق الفن، كاين اللي كيعبر عن طريق بزاف د الحوايج الصاد. يعني ما غاديش نحكموا على اي كل واحد وكذا ونقولوا هاد الطريقة الزوينة وهاد الطريقة الخايبة، داكشي تعبير داخلي، فهمتي؟ يعني داك الضغط الا ما خرجش يقدر يتحول لواحد العقد نفسية ولا واحد فهمتي؟ غادي تولي واحد بحال شكل ديال تولي حاقود، وتولي ما حاملش راسك، ما حاملش دماغك، ما حاملش الوجود، وشحال من حاجة صح. يعني دابا غير هاد الفكرة ديال ان بنادم يسمع لك، okay، حيت حتى يوتيوب دابا راه كيحقق هاد اللعيبة لشحال من واحد باش يخفف داك الاحساس الداخلي ديالو، okay. ف نتمنى تكون فهمتيني شنو بغيت نقول لك exactly. اكثر حاجة الصوت كتسخطني هي ديك اللعيبه، اكثر حاجة كتسخطني الصوت في المجتمع ديالنا هي ديك اللعيبة ديال ان الطيب النفسي واحد الحاجة عيب، فهمتي؟ مشاكل الصوت مشكل. الطب النفسي كيحقق لك واحد، كيعطيك واحد ال ability باش انك تعبر على واحد الحوايج اللي المجتمع ديالك للاسف ما موفرلكش، ما مساعدكش انك تعبر عليهم، okay. يعني ناخدو كافتراض مثلا غير الهضرة لا هضرتي مع طبيب نفسي ولا اي واحد كيسمعك بدون ما حكمه، بدون انه يحاول يثبت لك شي حاجة ولا ما يخدم معاك واحد فهمتي، يخدم معاك شي سلطوية ولا نو، يعني اي حاجة négative، فهمتي. اي واحد غادي يتعامل معاك عن طريق غادي غير يسمع لك بصدق بدون حكم، وديك الشيء غادي يسول ما غاديش زعما يتبارطاجي شي بلاصة اخرى. هادي بوحدها كافيه ان الناس، فهمتي، تشكل واحد الفرق في كيفاش كتحس، فهمتي كيفاش. نعطيكم مثلا مثال بيا انا، فهمتي، انا شخصيا يعني ال période فاش كنت كندير فيها يوتيوب بزاف ديال الحوايج كان هاز عليه واحد الضغط، هز عليه واحد الضغط ما يمكنش، يعني ديك الضغط عرفتو نهار حبس انني نصور شي حاجة فيها كنهضر، فهمتي، حيت دابا الهضرة التعبير ما مصالحينش معاها صاحبي. التعبير كلمة expression بالفرنسي وقيلا expression ما مصالحينش معاها، يعني شو بغينا ولا كرهنا ما غاديش انت تقدر انك تسمع هضركم لاي واحد، لشي واحد يعني بعيد ما غاديش تقدر تريح معاه وتقول لي راه بغيت نعبر عليك واحد اللعيبات ونقول لك واحد اللعيبات الصغار الصاد. فحيت انا كنهضر من expérience ماشي لعيبات، يعني شنو كنشوف، فهمتي كيفاش. فالتعبير عليهم دواي، كاين كل واحد فين كيرتاح، كاين اللي كيعبر في الهضرة كسبه الراب مثلا، الموسيقى، فهمتي، بزاف ديال اي حاجة ممكن تخليك تخرج داك الضغط الداخلي، تحولو لواحد ال creativity ولا واحد المهم شي حاجة زوينة. هادشي بغيت نقصد، غير تكون شي حاجة زوينة وصافي. وهذا راه شاهد على كلشي، هذا راه كان معايا الصوت، يعني شاف واحد الضغوطات منهم ما يمكنش، فهمتي، وداكشي غير نفسي غير في الدماغ. دابا بنادم غادي يشوفك برا يقول هذا هو عايش الحياة ديالو، ولكن psychique داكشي، يعني الحماقة الصوت ماشي أي واحد غادي يفهم هادشي، فهمتي كيفاش. فحاجة أخرى ديال personally مشيت حتى قررت أنني ما نعاودش نحط، ما نعاودش ندير شي فيديو، فهمتي. حسيت براسي أنني لا أنتمي، فهمتي، حسيت براسي بلي أنني لا بغيت ندير فيديو ونعبر كاين واحد l'obstacle. داك l'obstacle شنو هو؟ هو أنني نكون صادق، فهمتي، أنني ما نديرش شي حاجة اللي كنكذب بها على الذات ديالي ولا شي حاجة مزيفة، شي حاجة égoïste، صافي. ما بقيتش باغي، يعني لم أعد أحتمل أنني أن أسقط في هذا ال plan هذا. ففيديوهات في هاد الوقيته كيتطلبوا منك أنك تكون fake، قد ما كنتي fake كتقدر زعما دغيا تطلع، فهمتي. وانا ما مصالحش مع هاد اللعيبة وبزاف ديال اللعيبات اخرين، okay. هذا plan نخشيوه مع مترابط مع التعبير هذا الذات، فهمتي كيفاش، يعني هز من داكشي غادي ينفعك وصافي. وحاجه اخرى علاش ما قدمتش وما قلت شي حاجة وما قلتش راه غبرت وكذا، لان تعلمت بلي هادشي ما عندوش معنى، ما غاديش ينفعك انت باش غادي ينفعك انني نجي نقول لك راه غبر، okay صافي. الكون غادي، الحياة غادي، الساعة غادا، no one cares sadly الصوت، ما عندك ما دير، فهمتي كيفاش. هذا هو الموضوع الخفيف الصعب، بلا ما تسلك، حيد حيد.